الدكتور عبد اللطيف الكندي، نائب رئيس جمعية أهل الحديث في كشمير. الدكتور عبد اللطيف الكندي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور عبد اللطيف الكندي، نائب رئيس جمعية أهل الحديث بجموع كشمير. أتقدم بالشكر الجزيل إلى خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وولي عهد الأمين حفظهم الله على رعايتهما لمثل هذه الملتقيات الهامة والمؤتمر العظيم، مؤتمر التواصل والتكافل. كما أتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزير المؤقر العلامة الدكتور عبد اللطيف عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله، وإلى فضيلة وكيل الوزارة على حسن تنظيمهم لهذا المؤتمر حسيا ومعنويا، ونجاههم في استقدام نخبة متميزة من علماء المسلمين ومفتيهم من أنحاء المعمورة. ولا شك أن هذا المحور الاتسام بالكتاب والسنة هو العلاج الشافي والحل الأمثل لما تعانيه الأمة اليوم من أمراض التشتت والتحزب والتخاذل. فالعزة والكرامة في العودة الصادقة إلى الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة. ولقد لمسنا في صدور رعاة هذا المؤتمر الحرقة على قضايا المسلمين والرغبة الصادقة في الاعتزاز بهذا الدين وطلب العز والكرامة ووحدة الصف بأخذ الإسلام من مناهله الصافية من دون نقصان فيه ولا زيادة فيه، بعيدة كل البعد عما يشوه سمعة الإسلام من النفرة والتشدد والتلون. كما قال عمر رضي الله عنه: إن الله أعزنا بالإسلام فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. فالمخرج من الذل والهوان هو الإسلام الصحيح كما أنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وكما فهمها الصحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. وإن جمعيتنا جمعية أهل الحديث بجموع كشمير لتعمل جاهدة في دعوة الشعب الكشميري إلى العودة الصادقة إلى الكتاب والسنة، ونرى أن هذا هو الضمان للعصمة من الفتن والتشدد والتفرق. أسأل الله عز وجل أن يحفظ على المملكة العربية السعودية وعلى جميع شعوب المسلمين أمنهم ورخاءهم، وأن يحفظ خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمين، وأن يحفظ على المملكة العربية السعودية خاصة أمنها ورخاءها. وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. شكر الله لكم. المداخلة الثالثة الدكتور